ليه الليل يعني هو انسب للنوم؟ حاجه في الليل وحاجه في جسم الانسان. لما المولى عز وجل قال الليل سكنا، هو مش سكن يعني بتبات فيه تدخل فيه تسكن فيه، لا هو السكون. رغم ان الليل الحديث في العواصم الكبرى في صخب، يمكن احنا جربنا الليل السكن بعد الحظر، مفيش عربيات مفيش دوشه مفيش، لكن الليل السكن، الليل اللي فيه سكينه، لما تروح منتجع او بلد ريفي او كده تشوف الليل السكن ده بيفرق كتير جدا، انك انت تدخل بسرعه لدوره النوم الطبيعيه والنوم العميق، وتلاقيك بعدد ساعات اقل من النوم العميق قمت فريش وطازج ومنتعش كانك نمت فتره طويله. اذا الليل الطبيعه بتاعت السكن بتاعته بتخلي النوم احسن. طيب لو واحد ظروف عمله هتضطر ان هو يشتغل بالنهار، يشتغل بالليل وينام بالنهار، خلاص يعني ده الضرورات تبيح المحظورات، خلاص يعني هيبدا يحسن في ايقاع حياته، يحاول بقى يتجنب ان هو يشغل النور الصناعي كتير، وان هو يخلي الاوضه بالنهار يحاول يضلمها باي شكل، يحاول يحاكي اللي هو الليل، يعني محاكاه الظروف الليليه. لو انت مضطر طبيعه عملك انك نبطش بالليل، ويا ريت يبقى النبطشيات اللي بالليل دي تبقى بالتداول، يعني بحيث ان انت تقدر تعرف تعمل ريسيوم، يعني كل شويه كده تستعيد النمط الفسيولوجي الطبيعي اللي ربنا خلقه لليل والوظيفه بتاعه الليل وهي السكينه. طيب ايه بقى الاوبستراكتيف سليب ابنيا او الشخير؟ لقينا ان ناس كتير جدا من بالذات اللي هم وزنهم بيزيد، تلاقي الرقبه بتاعته تخينه وقصيره مع تقدم العمر، مع وجود مثلا السكر او الضغط العالي او سمنه البطن. كل دي حاجات بتخلي فيه ضعف في عضلات الزور، وتلاقي اللهاه اللي هو لسان المزمار ده يسقط. المفروض ان هو بيقفل الجهاز الهضمي لما يكون واحد بيتنفس، لا هو عشان فقد القوه بتاعته وفقد التون وبقى مترهل وبقى فيه وهن وضعف، يسقط يقفل التنفس. اول ما يقفل التنفس نسبه الاكسجين تقل جدا، وممكن ساعات بيصحى بقى ساعتها، يعني من كتر ما هو نسبه الاكسجين بتقل يصحى فيعدل وضعه فيبدا تاني ينتظم ويرجع تاني. يعني اكتر واحد نومه متقطع اللي هو هتلاقي الرقبه تخينه، وهتلاقي الرقبه قصيره، وهتلاقي فيه ضعف في اللهاه او لسان المزمار ده بص تلاقي النوم بتاعه متقطع، الشخير عالي جدا، كل اللي في البيت مشكله كبيره جدا حالات الاوبستراكتيف سليب ابنيا. الناس دول لما عملنا لهم رسم نوم لقينا ان هم ما بينامش نص ساعه بعضها كامله، لازم يصحى كل شويه، وممكن يصحى وهو مش مركز، بيبقى سيمي يعني سليب اللي هو يعني ايه بين النوم واليقظه، لكن بيتحرك كتير في السرير، بيتقلب، بيهز رجليه كتير، وبتحصل عنده حاجه اسمها ريستلس ليك سندروم، متلازمه الارجل اللي هي غير مرتاحه او مستقره او منبسطه على السرير. الناس دي لقينا اكثر عرضه لضغط الدم المرتفع، ولو عنده مثلا ضغط الدم وبياخد العلاج تلاقيه بيحصل له شوت، المفروض ان هو يوطى في الانسان الطبيعي، لا هو بيفتقد هذه الدب اللي بتحصل في الضغط العادي، وتلاقي عنده الضغط بيعلى وهو نايم. ايضا لقينا الناس دي بتحصل لها اختلال في كهرباء القلب جامد جدا. هذا الاختلال ممكن يبقى اختلال بسيط، يعني مثلا ضربة قلب ساقطة، شوية ضربات شاذة، ضربات سريعة شوية، لكن في بعض حالات بقى بيجي لها الذبذبة الأذينية. ولما الاوبستراكتيف سليب ابنيا او انسداد الزور او الشخير الزايد يؤثر على كهرباء القلب ويوصل لذبذبة أذينية، بنبقى احنا وصلنا لمرحلة يعني صعبة شوية في اضطرابات النوم.